Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons voir la page 82, صفحة 82, sur le livre Mes apprentissages en français du 4e année d'enseignement primaire, la nouvelle édition, l'édition 2021. إذن على هاد الصفحة 82 غادي نديرو l'écriture plus la copie. يعني نديرو هاد الدرس وغادي نديرو حتى la production de l'écrit ou bien production écrite. Alors, s'inscrit dans la 3e unité, les loisirs, هوايات, la semaine 2. نبداو بلا première question في الدرس الأول l'écriture. Repasse sur la lettre F. هنايا غادي نعاودو ندوزو على la lettre F. عندنا 3 انترليني كنديرو هنايا هاد لو سيني هذا و هاد المرحلة الثالثة كنديروها من الانترليني الثاني للثالث. بهذه الطريقه غندوزو على هاد لي لتر اللي عندنا كاملين في لا بروميير كيسيون. هاد المرحله كندربوا على لا لتر اف اون ماجيسكول. اذا اول حاجه غنرسمو هي هادي ثم هادي ثم هادي. اذا اي حرف ماجيسكول ما كنفوتوش فيه 3 انترليني. اي علاش؟ حيت ضروري نحترموا لي بروبورسيون دي لتر، معايير الحروف، ونكتبوهم على حسب يعني هذوك المعايير، يعني على حسب العبار. سي لا لتر اف en majuscule en lettres cursives. Pardon. Et ainsi de suite. نمشيو دابا لا دوزيام كيسيون. لا كيسيون نيميرو 2 recopie. هنايا غادي نقلو هاد لا لتر اف مينيسكول. الا لاحظنا لا لتر اف مينيسكول خصنا نطلعو بها 3 انترلين وكنهبطو جوج ديال لي زانترليني لتحت. اذا هنايا غادي نكتبو مثلا هنايا نطلعو 3 نبركو على الستيلو غادي نهبطو دو زانترلين لتحت. اذا هنايا نكتبو لا لتر اف. دابا بالنسبه لهنايا غنستعمل الستيلو باش تشوفوا الطريقه صحيحه. اذا هنا ملي كنكونوا طالعين، ملي كنكونوا طالعين الفوق، اذا ما كنضغطوش على الستيلو، ما كنضغطوش على الستيلو، كنديروا خط رقيق. ملي كنكونوا راجعين لتحت هنايا فاش كنضغطوا على الستيلو وكندوزو 3 لتحت، 3 حتى نوصلوا للسطر كبير وجوج لتحت وكنرجعوا بخط رقيق. يعني هنا كيكون عندنا رقيق، هنا غليظ، هنا رقيق. ملي كنكونوا طالعين رقيق نعاودوا، ملي كنكونوا طالعين رقيق، ملي كنكونوا هابطين كنبركوا على الستيلو، ملي كنكونوا طالعين كنديروا رقيق. اذا هذه هي الطريقه باش كنكتبوا لي لتر اون لتر كورسيف، لي لتر ماجيسكول، كو سوا لي لتر ماجيسكول ou bien لي لتر مينيسكول، كنستعملوا هذه الطريقه هذه. اي انسي دو سويت. نمشيو دابا لا لتر اف ماجيسكول. هنايا كنرسموا ولا كنكتبوا هاد المرحله الاولى، هذه كتكون فيها 1 2 3. 3 ما كنطلعوهاش، ما كنلصقاش مع هنا، كنخليو فاش نديرو هاد الثانيه. هذه كتجي من الثاني كدوز هكا، كنخليو فاش نديروها باش ما نفوتوش 3 زانتيغليني، وكنديرو هاد يعني هاد لا توش هادي. اذا غنديرو 3 هنايا 3 زانتيغليني، هنايا هادي كتكون في الثاني، وفي الاخر كنديرو هذيك العلامه. هنايا سا سكي كونسيرن لا لتر اف ماجيسكول اي انسي دو سويت. زيدو حدا هنا. دابا غنمشيو نكتبوا هاد لو مو هذا فريد. اذا هنايا السميه ديال فريد كتبدا بماجيسكول، كنكتبوا اف ماجيسكول،
كنلصقو معاها ا ر اي دي فريد. انا كنكتبوها تقريبا 2 مرات فريد. هنايا خصنا نحترموا معايا الحروف بالنسبه لجميع الحروف ماشي غير لا لتر اف. نمشيو لا فراز فيصل اي تو ديجا الي ا فيغيغ. فيصل واش ديجا مشيتي لمدينه فيغيغ؟ هنايا غنعاود نكتبوا هذه الجمله واحد المره. الوغ عندنا هنايا السطر الكبير 1 2 3. هذا هنايا غادي نديرو لا لتر اف، لا لتر y فيصل virgule et tu déjà allé à Figuig. Point d'interrogation. علاش حيت عندنا سؤال. Passons maintenant à la production de l'écrit. L'objectif de cette leçon c'est de reconstituer un texte informatif. هنايا غنكونوا واحد النص اللي يكون إخباري. نبداو بلا première question. Mets les mots dans l'ordre et écris une phrase. هاد الكلمات غادي نديروهم في الترتيب الصحيح باش نكتبوا بهم واحد الجملة اللي تكون correct. إذا عندنا d'attraper, cache, essaye, un bandeau, tes yeux, avec et les autres joueurs. إذا هنايا هاد الجملة غنبداوها بكاش. كاش حيت عندنا هادي مكتوبة بماجيسكول. كاش يعني أغمض ولا خبي. كاش كاش كوا كاش تيزيو. إذا هنايا خبي عينيك. كاش تيزيو. avec بي avec un bandeau بواحد يعني واحد البوندو. avec un bandeau avec un bandeau et و et essayer. إذا هنايا عندنا وحاول. essaye d'attraper باش تقيس. d'attraper les autres joueurs. les autres joueurs. point. هذا هو الترتيب الصحيح ديال هاد الكلمات. alors cache tes yeux avec un bandeau et essaye d'attraper les autres joueurs. La deuxième question, recouper les phrases dans l'ordre pour former un texte. غنقلوا هاد الجمل هادو 4 في الترتيب الصحيح ونقادو بهم هنا واحد النص. لو جو لعبة دو كولان ميلات. دا اللعبة ديال الغميضة. سي سولوي كي aura les yeux bandés. هذاك اللي عينيه مغمضين. Le jeu commence lorsqu'un des joueurs est désigné chasseur. إذن هنايا اللعبة كتبدا ملي كنعينوا على واحد يعني واحد اللاعب هو اللي كنغمضوا ليه عينيه وكيبدا يتبع اللاعبين باش يشدهم ولا باش يقيسهم بيديه. لي joueurs peuvent bouger. إذن هنايا اللاعبون يقدروا يتحركوا و parler ولا يهضروا pour attirer le chasseur باش يجذبوا هذاك اللي مغمض عينيه ويعرفهم فين كاينين. une fois aveugle ملي كيكون ما كيشوف والو. aveugle يعني اعمى. il doit essayer يحاول de toucher les joueurs qui tournent autour de lui. ملي ما كيبان ليه والو كيحاول يقيس اللاعبين اللي كيدوروا عليه اللي كيدوروا حوله. اذا هنايا الجمله الاولى اللي غادي نديرو. alors هنايا لو جو كومونس اللعبه كتبدا. لو جو كومونس lorsqu'un des joueurs est désigné chasseur.
هنايا غنعرفوا هاد لو جور هذا. سي سولوي، هذه هي الثانيه. سي سولوي كي اورا لي يو بوندي. اي اون فوا ملي كنتاكدوا بلي انه ما كيبان ليه والو، اون فوا افوغل il doit essayer de toucher les joueurs qui tournent autour de lui. هذه هي الثالثه. الجمله الرابعه والاخيره هي لي joueurs peuvent bouger ou parler pour attirer le chasseur. اذا هذا هو الترتيب الصحيح: 2 1 4 3. اذا يكفي اننا نقلوهم هنا في هذا يعني في هذه الصوره. نبداو الجمله بماجيسكول ونساليو بنقطه، وإلا سالينا الجمله الاولى نقدروا نكملوا في نفس السطر الجمله الثانيه، غير نبداوها بالماجيسكول. نديروا نقطه ونبداو بالماجيسكول ونكتبوا اون لتر كورسيف